بنت عندها 14 سنة بس لقاها حارس مقابر في منطقة خرشد شرق الإسكندرية الساعة 7 الصبح من سنة 2021. كانت ملفوفة ببطانية وكل جسمها عليه آثار ضرب وحروق طفي سجاير خصوصا في منطقة الوجه. يا ترى ايه اللي يخلي بنت صغيرة زي دي تتعذب بالشكل الوحشي ده وبعدها تتقتل وكمان تترمي بمنتهى القسوة في المقابر؟ هو ده اللي هنعرفه في سلسلة جرائم عجيبة. بس الأول صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويلا بينا نحكي الحكاية. بعد ما لقى حارس المقابر جثة البنت لاحظ انها جثة ما سبقش ليها انها اتدفنت، يعني مش طالعة من تراب ولا المقابر، ده حتى كان في آثار دم على وشها من كتر الضرب فيه، وكانت لابسة هدومها كاملة لكن برضو كان في آثار شد وتقطيع. فالشكل الظاهري والمبدئي كان بيقول ان في حد كان بيشد البنت من هدومها، وان الهدوم البنت دي لابساها من فترة كبيرة يمكن اكتر من اسبوع. ده كمان كان في آثار حروق في وشها، وغالبا حد كان بيشرب سجاير ويطفيها في وش المجني عليها، غير شعرها اللي كان محروق كله. فراح فورا وبلغ اسم الشرطة انه لقى جثة كانت في حالة تحلل وتعفن واضح، وطبعا ما كانش فيه اي شك ان في شبهة جنائية وان البنت مقتولة. وتم نقلها للمشرحة وابتدى التحقيق ومحاولة الوصول لمين البنت دي، ويا ترى مين قتلها ورماها في المقابر بالشكل ده. وكان لازم فحص بلاغات الغياب، لو في اي حد مثلا بلغ عن بنت مخطوفة او متغيبة تكون بنفس مواصفات البنت اللي لقوها في المقابر، لكن ما كانش في اي بلاغ في الفترة دي عن بنت بنفس المواصفات، وده طبعا حير رجال المباحث جدا. وبعد معاينة الطب الشرعي لجثة القتيلة قالوا انها متعرضة للتعذيب والضرب بكرباج ومضروبة كمان بقطعة حديد على دماغها، غير ان اللي قتلها طفف جسمها سجاير. مش بس كده، البنت كمان واضح انها كانت بتعاني من حالة جفاف شديد وسوء تغذية، وده اللي تسبب بموتها، لانهم مع تشريح الجثة بيكتشفوا ان البنت ما كلتش ولا شربت قبل وفاتها باسبوع تقريبا، وكان الاحتمال وقتها ان البنت كانت تحت سيطرة اللي قتلها، وانه كان بيموتها بالجوع والعطش والضرب لحد ما دخلت في حالة جفاف. منك لله يا ظالم. وكمان تم الاعتداء عليها جنسيا، وبعد تشريح الجثة والكشف عليها قالوا ان الاعتداء ده حصل من اكتر من شخص، فاللي اعتدوا عليها كانوا 3 أشخاص. وفضلت الجثة في المشرحة تحت تصرف النيابة، وكان في احتمال ان حد يبلغ او توصل اي معلومة عن البنت، لكن اهل البنت ما كانوش عملوا اي بلاغ. لكن بعد شوية بيتم التعرف على الجثة وليه وازاي تم قتلها بالشكل ده، عشان يتفاجئ اهلها بضباط المباحث وهم بيخبطوا عليهم ويبلغوهم ان جثة بنتهم في المشرحة. والحقيقة ان اهل القتيلة ما كانوش مصدقين خالص، لدرجة ان الام لما وصل لها الخبر اغمى عليها عشان ما كانتش مصدقة ان بنتها اتقتلت. والغريب ان الام قالت ما عملناش بلاغ اختفاء لاننا كنا خايفين عليها، وهنعرف بعدين هم كانوا خايفين عليها ليه، بس خليكم معايا للاخر. وفي المشرحة بيتعرف اهل البنت عليها وان هي دي بنتهم سلمى احمد مصطفى. لكن ايه اللي حصل لسلمى بالظبط، وليه الاهل ما عملوش بلاغ انها اختفت، ومين الوحش الحقير اللي عمل فيها كل ده؟ هنا بدأ لغز القضية، اللي قدر رجال المباحث بعد التحريات وسؤال الشهود انهم يوصلوا لمعلومة مهمة جدا عن واحد اسمه خالد وشهرته بحر، وان الشاب ده رمى شوال من توك توك قدام مقابر خرشد، وبدأوا يتحروا عن صاحب التوك توك لحد ما وصلوا ليه، واسمه حمدي وشهرته الدد، واللي اعترف بكل حاجة وحكى تفاصيل الجريمة البشعة ل3 شياطين قلبهم ما يعرفش الرحمة. اللي حصل انه قبل رمي الجثة بشهرين 3 كده اتعرفت بنت اسمها سلمى، وكان عندها وقتها 14 سنة على شاب اسمه خالد وشهرته بحر، هو فني ألوميتال وعنده 22 سنة، واللي وعد سلمى انه هيتجوزها في اقرب وقت، ولكن قال
ليها هستنى لما تكملي 16 سنة عشان نقدر نكتب الكتاب. وصدقت طبعا سلمى كلام وأوهام خالد بحر، وابتدت المقابلات العاطفية لحد ما اكتشف أهل سلمى علاقتها مع خالد، وهنا طلبوا منها إنها تقطع علاقتها بيه، لكن سلمى أصرت على علاقتها بخالد بحر. وبلغت سلمى خالد إن أهلها رافضينه، وتحديدا أمها، لأن أم سلمى مطلقة وسلمى كانت عايشة مع أمها، والأم هي اللي قالت لها إن خالد مرفوض. فحس خالد بالإهانة بسبب رفض أم سلمى ليه، وإنها جت على كرامته وإزاي اترفض. فقرر خالد ساعتها الانتقام من سلمى وأمها، وإنه يخلي الأم تدفع الثمن لأنها رفضته. فقرر إن هو يخليها تدفع الثمن جامد جدا، وقرر الانتقام منها في أعز ما تملك اللي هي بنتها سلمى. ولحد اللحظة دي ما كانتش سلمى قطعت علاقتها بخالد، وكان في بينهم اتصالات ومكالمات لحد ما طلب منها خالد إنها تخرج عشان تقابله. وكانت سلمى متعودة إنها تقابله في شقة واحد قريبه، تحديدا ابن عمه اسمه حمزة، وعامل بشركة بترول وعنده 20 سنة. واتصلت سلمى بأهلها عشان تقول ليهم إنها مع خالد، وإنها قررت تتجوزه وتعيش معاه ومش هترجع ليهم، وهي بس بتعرفهم قرارها عشان محدش يفتكر إنها مخطوفة ويعملوا محضر لخالد. وكانت رايحة لخالد برضاها عشان يتجوزها حتى بدون موافقة أهلها، ودي كانت أكبر غلطة عملتها واللي كلفتها حياتها. هنا أهل سلمى خافوا لو اتهموه بخطفها فجايز إنه يعمل فيها أي حاجة لو سمع إنهم بلغوا عنه، لأنهم في الأصل ما كانوش عارفين نيته وكانوا متخيلين إنه هيتجوزها فعلا، فخافوا إنهم يتهموه بالخطف أو إن سلمى ربنا يهديها وترجع لهم. المهم إن مقابلة سلمى وخالد ما كانتش زي كل مرة، والمفاجأة بقى إنها لما راحت له ما كانش لوحده، عشان تتفاجئ سلمى المرة دي إن حمزة ابن عم خالد موجود في الشقة. وهنا بدأ الخوف والشك يدخل جوه قلبها، ولما حاولت تفتح الباب وتمشي راح خالد يقول لها وهو بيضحك انت خلاص وقعتي يا حلوة ومحدش سمع عليكي، ولازم بقى تنفذي كل طلباتنا وإلا هتموتي. ويتم الاعتداء على سلمى من خالد وحمزة ويحبسوها في الشقة لمدة أسبوع كامل بدون أي أكل أو شرب، ده غير التعذيب والضرب بالكرباج، وكمان ضربوها على دماغها بقطعة حديد، وكانوا كمان بيطفوا في جسمها سجاير، وده أثبته تقرير الطب الشرعي. ولما ابتدت سلمى تدخل في حالة إعياء وتفقد الوعي بسبب قلة الأكل وحالة الجفاف اللي حصلت ليها، هنا البعدة بدأوا يحسوا إنها بتموت وبطلع في الركب. فطلبوا واحد سواق توك توك اسمه حمدي وشهرته الدود وعنده 19 سنة عشان يساعدهم بالتخلص من سلمى ويحطوها في شوال ويرموها. لحد اللحظة دي كان لسه فيها الروح، لكن حمدي لما بيعرف إن في بنت معاهم بيقرر إن هو كمان يعتدي عليها وبيقول ليهم أنا زيكم. وهنا بقى بتموت سلمى بسبب الاعتداء والضرب والتعذيب، لدرجة إنهم كانوا ربطنها بسلسلة حديد عشان يشلوا حركتها. إيه الناس دي؟ هم دول بشر أصلا ولا من كوكب تاني؟ المهم إنه بعد ما ماتت سلمى ربنا يرحمها بيحطها خالد الحقير في الشوال ويشيلها هو وحمدي السواق ويحطوها في التوك توك وبيرموها الفجر قدام المقابر. واللي حصل بعد كده انتم عارفينه، لحد ما تقدر المباحث انها تحل لغز القضية وتوصل لخالد بحر وحمزة وحمدي السواق، ويتم القبض عليهم هم الثلاثة ويتوجه لهم تهمة اغتصاب وقتل سلمى أحمد مصطفى. في التحقيق بيعترف الثلاثة الأباليس خالد وحمزة وحمدي ان خالد كان عاوز ينتقم من أم سلمى عشان رفضته، عشان كده قرروا خطة ازاي يعتدي على سلمى، ومعاه ابن عمه حمزة وكمان السواق اللي اسمه حمدي سواق التوك توك، وانها ماتت من كتر الضرب والتعذيب وقلة الاكل. وبعد كده ما لقوش اي حل غير انهم يرموها في مقابر خرشد، ويصدر الحكم العادل في القضية دي على الثلاثة بالاعدام، مع اني شايفة ان الاعدام حقيقي شوية عليهم، ده المفروض يتعذبوا لحد ما يموتوا زي ما عذبوها. وده كان كلام امها اللي قالت مش هيكفيني فيهم اي حكم، ولو طول عدمهم كل لحظة على اللي عملوه في بنتي وعذبهم الاول زي ما عذبوها كنت عملتها، لان الاعدام المباشر رحمة ليهم، فعلا رحمة ليهم ولاد الابلسة دول، بس اكيد عقابهم عند ربنا اعظم واشد. هم بس تحقق فيهم عدالة الارض، ولسه باقي عدالة السماء يوم العرض على رب العباد. والدرس اللي بنطلع بيه من قصتنا اننا نحذر كل بنت من انها تمشي ورا كلام اي شاب ممكن يقول لها وعود كتير ويفرش لها الارض ورا، هو من جواه بيخلص
يخطط بكل غدر وخسة عشان ينهش في شرفها وفي جسمها، وممكن كمان توصل انه ياخد منها حياتها. وطبعا سلمى غلطانة وتتحمل جزء كبير من اللي حصل ليها، وزي ما هي كانت غلطانة فهي كمان كانت ضحية لتفكك أسري وانفصال الأم والأب اللي خلاها فاقدة للحنان والاهتمام، وفريسة سهلة لثلاث شياطين استغلوها وضيعوا حياتها بمنتهى الخسة والحقارة. ربنا يرحمها يا رب ويصبر أهلها، وحسبي الله ونعم الوكيل في كل شاب تسول لي نفسه القذرة إنه يهتك عرض بنت أو يعذبها أو يقتلها، وأكيد عقابه عند ربنا أشد وأمر. وبنصح كل أم وأب حافظوا على أولادكم وخافوا عليهم وادوهم الحب والحنان اللي يكفيهم، وما يخليهمش يطلعوا يدوروا عليه بالمكان الغلط، وعلموهم كمان إزاي يحافظوا على نفسهم من كل شياطين الإنس قبل الجن.